السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ ça va لاباس بخير؟ ان شاء الله تكونوا بصحة والهنا وتكونوا بعافية ان شاء الله يا ربي. شوف، هذا الفيديو très important للناس اللي عايشه في اوروبا، والله اللي حاب يطلع لاوروبا و بالفيزا. ما نحكوا على الفيزا، ما نحكوش على الناس تاع الحراقه، parce que الناس تاع الحراقه malheureusement تسمع ما الفيديو هذا مش 100% ليهم. المهم شوف هذا الفيديو، انا دوكا راني في ماليزيا هكا شغل في نوفمبر، في la fin تاع نوفمبر ان شاء الله راح نطلع لفرنسا، من فرنسا راح نطلع للبرتغال كما يوضح العنوان تاع الفيديو، كيفاش تدي اقامه في البرتغال. شوف، راح نصور لكم، نروحوا عند les bureaux هذوك تاع الناس هذوك اللي يديروا لك اقامه مدتها تاع عام في البرتغال. تخيلوا في البرتغال ب 400 ولا 500 اورو وبس، هذا ما كان، ب 400 500 اورو تحت تدي اقامه تاعك في الاتحاد الاوروبي. تسمى في البرتغال معناتها في الاتحاد الاوروبي، يعني تقدر تهبط للبلاد، تقدر تروح لفرنسا، تقدر تروح لاي بلاصة في الاتحاد الاوروبي. يا خاوتي شوف، نطلب منكم حاجة برك، دعموني ربي يحفظكم، دعموني، دعموا القناه. راح نطلع لكم ان شاء الله باذن الله، نوضح لكم، حتى ندير لكم live كي نروح par exemple للبيروات هادو كوسمو، راح ندير لكم live directement، تعرفوا على الاوراق واش خاصك واش ما خاصكش. اي انسان دخل بالفيزا واسمو، حتى الفيزا تاعو تكون ميته مثلا، حتى الفيزا تاعو تكون ميته من 10 سنين، المهم دخل بفيزا، راح نوضح له كيفاش راح يدي اقامه في البرتغال، فهمتوني، تاع الاتحاد الاوروبي ب 500 اورو وبس هكا. او موضوع ممتاز جدا ان شاء الله. يا خاوتي دعموني برك، parce que برك القناة راهي ميته كاع. والله العظيم انا والله ما نخلص عليها، والله ما ديت حتى 1000 فرنك من اليوتيوب هذا، بصح راني حاب شغل نطلعها، يكون عندي reasons تاوعي، فهمتوني يا ودي. انا نعاونكم بالمعلومات وما عاونوني ب subscribe هكا. السلام عليكم، استناو لي ان شاء الله باذن الله، stay tuned.